اتكلم على موضوع الخناق اللي شغال اليومين دول، الكحة الغريبة اللي الناس بتفتكر ان هي حساسية صدر، وللأسف بيعلقوا جلسات فاركولين، وده خطأ جامد. لازم الموضوع ده لو بسيط ممكن نعالجه في البيت، لو شديد ممكن لازم نروح للدكتور طبعا او المستشفى. خلينا نعرف بقى ايه هو الخناق. الخناق ده التهاب فيروسي بيجي في الخريف، يعني الفصل اللي احنا شغالين فيه ده. تلاقي الطفل بيجيله بحة في الصوت وكحة كده بترن. سببه ايه؟ سببه عبارة عن فيروس، التهاب فيروسي بيجي في الحلق، ويروح عامل تورم في الأحبال الصوتية بتاعة الطفل. فلما الأحبال الصوتية تورم هتضيق مجرى الهواء اللي داخل، فيديني بقى ايه الصوت اللي احنا بنسمعه ده. طيب انا دلوقتي في البيت، لو الموضوع بسيط ممكن نعالجه في البيت. ممكن الولد ياخد حمام دافي، الام تدخل معاه، نشغل السخان بحيث ان هو يعمل بخار. البخار ده بيلطف مجاري الهواء عند الطفل فبيقلل الورم. كمان لازم نشرب الطفل سوائل كتير، سوائل دافية طبعا وسوائل كتير. طيب امتى اقلق وامتى اروح للدكتور؟ لما الولد حرارته تبقى عالية قوي، لما الولد مش قادر ياخد نفسه، لما الولد تلاقي وشه مزرق او وشه باهت خالص، لازم نوديه عند الدكتور. لو لقيت الولد مش تحس كده ان هو irritable، يعني عصبي مش بيفرق، دي معناها ان هو مخنوق، فلازم على طول تروح للدكتور. العلاج بيبقى سهل، يعني معظم الحالات بتبقى علاجها سهل، بتتعالج في العيادة أو في المستشفى. عبارة عن جرعة ديكساميثازون شراب، أو ممكن إبر، ممكن جلسات بالميكورد أو جلسات أدرينالين. الحالات الصعبة طبعا دي بتبقى عاوزة مستشفى طبعا. شكرا.